من مصطفى محمد رسول الله سيد الأولين سيد الآخرين سيد الزاهرين سيد الباطنين سيد المصلين سيد الراكعين سيد العابدين سيد العارفين سيد العابدين سيد العارفين سيد المصلين أرى كل إنسان ملهي بمحبة فكل وليلة وصاحب لائي النبي محمد صلى الله عليه وسلم رسول محمد صلى الله عليه وسلم تبصروا أننا وسيلتك الكلا صلى يا رسول الله صلى يا رسول الله صلى الله عليه وسلم حبيب الله صلى الله عليه وسلم يا رسول الله أحمد فوق لا إذا سئ منكم خيرا لم ينعن يزا بديء سجايا فهو بذل ولا أذى ومن ولا من وتقو ولا قد اصطفى المصطفى من مصطفى وصفى النبي محمد المصطفى وصفوا من أجل قرباه والله أكرمه في يوم مولده ووقت نشأته وليلة مسراه والله أكرمه للناس أجمعين ختم الرسالة ما أغلى وعلاه فديناه النبي محمد فديناه بالأرواح لو كان يفتدى فكل به بعد الضلال قد اهتدى محمد